كيفاش تقدر dépanner راسك. السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو ثاني في هاد la chaîne. اليوم غنحاول نشرح لكم واحد الطريقة سهلة وبسيطة كيفاش dépanner راسك. كما كتعرف راسك فاش تكون في الغربة فما عندك لا حنين لا رحيم سوى مولانا الكريم. فاليوم غنحاول نشرح لكم واحد الطريقة كيفاش dépanner راسك، كيفاش تكمل الشهر ديالك الا لقيتي راسك انك 0 اورو، كيفاش تقدر dépanner راسك وت sauver راسك بلا ما تطلب حتى شي واحد، بلا ما تحاشي حتى شي واحد. كما تنقولوا الا استفدتي شي حاجة من هذا الفيديو حاول انك دير like وحاول انك دير subscribe، وبلا ما كثر هضره يلا معايا. المهم يلا معايا الاخوان، بدينا نحاول نعيشكم ال plan دقه دقه باش تعرفوا شحال ديال الوقت كيدي هادشي. اول حاجة خصك طوموبيل ضروري، نهزو بسطامي بعدا. من بعد ما هزينا البسطام نطلعو للطوموبيل like this، hop hop. Allez hop. ال plan كامل الدراري داير على ال plan هادي، على هاد l'application هادي كما كتشوفوا. المهم انا déjà هنايا عندك des livraisons disponibles. المهم كتعزل هنايا كل livraison عندك فيها الثمن ديالها شحال، 55 36. المهم بحال هادي 36 هادي bonne affaire، هاي قريبه. انا فين كاين؟ قريبه، ناخذ من هنا وغنوصلها لهنايا، يعني قريبه. المهم انا باش نوريكم، انا كنت déjà عزلت وحده يد، عزلت وحده هي عندي مع 5 خصني نكون تما. المهم خصني نمشي دابا تما aller au point de retrait تاك، وغنمشيو دابا. تاك فرا ال plan ساهل بزاف بزاف. انا كنت درتو شحال هذاك، درتو في شهر 5 ديال العام اللي فات، كنت درتو باش نكتشفو صافي، حيت كنت اكتشفت هاد l'application هادي وكنت خدمت فيها 3 jours. وهي راه ماشي خدمت 3 jours، يعني خدمت راه حيت انا خدام، كنت بحال هكا كنسالي كنمشي كندير واحد livraison كدا، وعجبني حتى الحال كيفاش تلاقى مع الناس وهذا وهذا. ولكن وقع لي واحد ال plan داكشي باش حبست، واصلا حتى ما بقاش عندي ليها الخاطر. فخاصك vraiment تكون محتاج دوك الفلوس، او لا شي واحد اللي عزيز عليه انه يعدد المصادر ديال الدخل ديالو وصافي. فغادي نحاول نوريكم، نشوفوا ال procédure كامل شحال تاخذ. دابا نحسبوا حنا كاع، نحسبوا 5، نحسبوا خرجت مع 5، فغنشوفوا معاش غنوصل la livraison والخلاص ديالها حتى الاخر غتكتشفوا شحال باش نقولوا لكم دابا. Speed bumps ahead. Hop. كنت معول الصراحة ان اليوم غتكون الشتا، حيت ما ديرينش انها غتكون الشتا، دينا الضباب وصافي. فما عرفتش كيفاش غادي يكون الشتا بالتصوير، التصوير بالشتا ما عرفتش. نتمنى يكون الامور باينة عندكم. المهم غادي ناخذو من لوكلير هنا، Leclerc Drive كاينه حدايا هنايا. هذا هو l'avantage، يعني غادي ناخذها من حدا الدار وغادي نديها في الحي اللي حدايا هنايا. كاين الحي اللي en face مع الحي ديالي، يعني قريبه بزاف، قريبه. القضية سهلة مهله. خصنا نشوفوا هاد التقضيه هادي اللي غادي نديو. انا ديما كنتصيد، كنمشي نيشان وهي راه ديال الدخلة ديالها، ديما كنتصيد. دابا هاد الناس هادو اللي واقفين هنا كلهم عندهم تقضيه، خصهم حتى هما بغاو ي récupérer، ماشي بالضرورة خدامين مع l'application، يقدروا يكونوا الناس عاديين. ندور هنا تاك تاك. هنا ناخذ التليفون، نتمنى يكون تيبان لكم. Plus tard نديرو récupérer la commande, fermer. C'est bientôt le, mais il m'a dit, ah merde, قال لك ما غتكون حتى 5:15. فالمهم غادي ندخل داخل وغنتسنى. اخوان، بعد انتظار طويل، واحد 10 دقائق تقريبا اللي تسنيت، هاي واحد البلاصة خوات. Allez, vas-y، صافي كتوصل هنايا like this. Après كتدخل هنايا l'application، هاد ال code-barres هذا كتسكاني، c'est bon، دازت. Madame Blachère, Blachère. صافي، normalement la commande ديالنا غتخرج من هنا. J'espère يكون داير لي les sachets، حيت بعض المرات كينساو. ها هي جايه واخيرا. شتي تيجيبهم لك ب les sacs. كون كنتي دابا انت اللي داير livraison ديالك راسك، تيعطيوش هاد les sacs هادو. طاك طاك، دابا كتحطو بحال هكا. هذا ما حطوش في ال sac، علاش؟ حيت normalement هذا خاصك تحطو في ال sac isotherme. غادي غادي يكون باقي الماء ولا شي حاجة 100%. Hop hop، j'espère ما يكونش مخمورات. Normalement هادي ما كاينينش. صافي، c'est bon, je pense c'est bon. اه باقي ما سالاتش. طوموبيل عمرات. سلام. علاش ما داوش شي قنت؟ صافي سالات. Démarrer. Tac. هنا j'ai récupéré la commande et après aller chez Oh madame, oh madame, انت لحقتي وخرجتي. Stop. غنمشيو لإزنوفيل. هاد إزنوفيل راه حي ديال الناس اللي لاباس عليهم. صراحة ما كنحملش نمشي لدوك، حتى فاش كنت كندير avant هادشي. المهم هادشي خاصك تعلم، حيت بعض المرات في la commande يكون الشراب وراك عارف راه حرام. ف انا علاش حبست ديك المرة اصلا؟ على حساب هاد القضية ديال الشراب، حيت تصيدت. ولكن من بعد صافي تعلمت كيفاش. فاش بديت تنفكر مع راسي تعلمت كيفاش تفادى انه يكون الشراب. في l'application فاش تكون عندك ال commande، فكتكون عندك la taille ديال ال commande. الا كانت عندك commande كبيرة مثلا تيكتبوا لك، دابا ولا تيكتبوا commande taille M, taille S, taille L, taille XL، تيكتبوا لك les tailles. Avant كان تيقول لك مثلا عندك 15 paquets، عندك من 8 حتى لكذا. المهم تيكتبوا لك بحال هكا paquet، يعني كل من 8 حتى 15، يعني عندك 8 ديال حتى 15 l'article. فهنا فاش يكونوا هذوك les commandes صغار. احتمال كبير انه ما يكونش فيهم الشراب. كانوا بحال واحد المرة صاحبي حتى الطوموبيل الكبيرة ديتها معايا وعمرات كامله، هي كان فيها، انا طمعت حيت كانت فيها سميتو، كانوا فيها الفلوس كتار، انا طمعت فيها. ولكن اخو فاش مشيت وانا لقيت فيها، كان فيها بير تمنى اخويا فيه، صافي داك الشيء علاش. المهم الواحد اللي بغى يدير هادي ديما يرد البال les tailles، يرد البال les tailles ديال la livraison، ما يفوتش ال M، ما تفوتش ال M، ما ديرش L. L راه ما كثيراش، L راه تهز الطوموبيل، راه ما كثيراش L، راه هذاك الشيء راه ما رتبتوش مزيان وصافي، اما راه تهزها. ولكن L عندك pourcentage انها يقدر يكون فيها، ما غيكونش فيها قراعه ديال الشراب، ولكن تكون فيها داك القراعه ديال البيرات. هما عندهم بيرة راه بحال قلتي اتاي، هما عندهم، باش تعرف راه الشراب هما عندهم راه ماشي شي حاجه، راه بيرة راه هي بحال قلتي اتاي. واش الطريق هي صاحبي فيها الزحام؟ قالنا كيلومتر باش نوصلو عندها، حيت هي مرا. كيفاش غنصور لكم كيفاش نعطيها سميتو؟ نحاول ندير الكاميرا هنايا في صدري، je vais essayer. هادشي انا من قالت لي حيد اخويا الكاميرا. المهم راه خدمة ساهله، ما فيها لا هز لا حط لا والو، داك الشيء خفيف. غنمشيو دابا، وتا الدار عزلت انها تكون دار سفليه، دار هي ماشي appartement باش انك تطلع للدروج ولا، وتا داك تاع الدروج راه ماشي ما تتحط لها في الباب normalement، ولا بغيتي تتعامل تطلع ليه. مرة واحدة اللي درت ديك ديال الدروج ما رضيتش، هي ما رضيت ليهاش البال، راه تتبقى تعلم، تبقى تعلم، تبقى تعلم، تعزل ديما السهلة. دابا انايا كنعزل هذا اللي حدايا، يعني حدا الدار، وكنعزل شي livraison واخا يكون فيها الثمن قليل، مثلا هذه فيها 5 اورو، هذه فيها 5 اورو، ولكن راه قريبه، راه ما غاديش نحرق فيها غازوال بزاف. يعني كاع حرق ديال الغازوال دابا بهذا الثمن دابا اللي طالع غنكون حارق فيه 1 اورو دابا، حيت طحت في هذا الزحام هذا وما راشقاش لي انني نخدم، حيت كون كانت راشقه لي انا ندير هذا الشيء ما ناخذش هادي، راه ناخذ 3 ولا 4، يعني غادي نهز السلعة ديالهم كاملة وصافي وكنفرقها، وغادي نحاول نعزل les tailles صغار ونهز نحط انا فوق ال coussin، نحط هنا، فهمتيني؟ ندير كل livraison مثلا باش ما يتخلطوش ليا، ندير livraison في ال coffre، وندير وحده هنايا في الكوسانات اللور، وندير وحده هنايا حدايا وصافي. خاصك تقاتل، خاصك تحربن. هنا غادي نوقف. هي اصلا خصني ندور من هنا. بقى كيشوف فيا ويضحك. عرفتش بان لكم ولا لا، ولا مغبي عليكم هادي، ولكن بقى يشوف فيا وتيضحك. ولكن علاش كيضحك؟ حيت ما قاطعش من passage piéton، فهمتيني؟ ودابا عارفني صورته. الحاج غادي يزها باش تكون عارف هادشي عندهم عادي جدا. في الاول انا كانت كتجيني واحد كبير وتيشرب ولا شي حاجة، تجيني حشومه صاحبي، تنقول ويلي صاحبي صغير كبير باقي ما عفاش عليك الله، ما عفاش عليك الله اخويا، داكشي عادي عندهم. عرفت فين ساكن خيتي؟ واحد المرة عاوتاني تلفت، دابا ماشي تلفت mais l'adresse، ماشي l'adresse Waze، حيت فيها Waze فيها هاد البلانات هاد الخصايل هاد ما كيديكش l'adresse نيشان. ومشيت ودقيت على داك السيد، قلت له عندي واحد livraison ليك، قال لي اخو انا ما طلبت والو، ولكن بغا تعطيها لي عطيها لي. قال لي بحال هكا، جاب لي الضحك. وفين فواحد عروبيه هنا الدار كاينه هنايا، كيما شفت l'adresse كاع normalement كاينه الدار هنايا، ما شفتش l'adresse. الناس ال bourgeois هنا، البلاصة فين ساكن انا وهاد البلاصة هادي فيها الناس لاباس عليهم، ما تيعنيش انني لاباس عليا، ولكن انا راه هذيك الحوته اللي مخنزه الشواري. 146 هي هادي، 146، 146 هي هادي، جبلية الدف. يلا j'espère نخليك. ايوا في واحد. Hop hop, voilà, merci. Hop. Tac. Ouais, s'il vous plaît. E. E. W. W. C'est bon. Merci beaucoup. Bonne soirée. À vous aussi également. Et c'est bon, c'est terminé. Et voilà, كيما شفتوا قضية سهلة مالة، صافي 5 اورو راه بالجيب.